السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اليوم جيت طليت عليكم بوصفة الكروكي. ما كاش دار اللي ما يديروش في العيد الصغير يا الكروكي يا حلوة الطابع. أنا عندي هي الأساسية في طاولة الحلويات تاع العيد الصغير. تنتكلم على الحليب وقهوة. هذوك les gâteaux prestige وكامل صح شابين وصح هما وشباح، بصح ما ينتكلوش كيما ينتكلو هادو les gâteaux secs. دائما انا نحب ندير الحاجة الوصفة السهلة والاقتصادية واللي يقدروا يديروها كاع الناس وحتى المبتدئات. صافي جيت اليوم بديت بالحلوه الكروكي. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، واللي حبت تخرج لها كيما خرجت لي انا ما شاء الله تتبع la vidéo حتى الاخير. ونقول لكم يلا نروحوا نشوفوا المكونات وعلى بركة الله. نقولوا بسم الله على بركة الله ونبداو بالبيض. انايا كيلت بهذا ال bol دالي 7 حبات متوسطين، يعني ماشي كبار، وانتيا كيلي باش تحبي. ندير هنايا عندي 7 حبات بيض كيما راني نعاود ونقول انتي كيلي باش تحبي. انا هاد ال bol شوية ما راهو كبير ما هو صغير، متوسط، يعني اللي حبت تكيل بحاجة وشنو اللي تكيلو بها كملوا كيلو بها حتى الاخر. نفس الكيله سكر هكذا، نضرب مليح بال fouet حتى نحس هذاك السكر داب مع البيض. نزيد كيلة زيت، شوفوا ما كاش ما اسهل منه، ونزيد نخلط مليح. مغرفة la vanille ومبشور 2 حبات ليمون، 2 حبات قارص. صدقوني يجي من السم يهبل. نبدا نزيد الان في الفرينة. عندي هنايا عندي باكي ونص خميره، يعني 15 غرام. ها هو نزيد نص من هاد ال paquet هكذا، ونبدا نزيد في la farine. دائما la farine لازم تكون مغربله. نزيد la farine ونخدم بيدي هكذا. نزيد غير بشوية ونخدم بيدي. هكذا لازم نزيد، مازال نزيد بشوية هكذا. نشوف وهاي ليك العجينة اللي نتحصلوا عليها كيما عجينه تاع حلوة الطابع. هاي طرية تما شاده روحها بصح تلصق شوية في اليد. نجيبو السنيوه ديالنا، الكوشة ديالي راهي تسخن. نجيبو السنيوه ندهنوها بالزيت ونشكلوهم. هنايا ندير شوية زيت في يدي باش ما تلصقليش. شوية برك هكذا، ندهن برك ونبدا نحي ونشكل. ما نديروهمش خشان بزاف parce que يزيدوا يخمروا هكذا هكذا. هكذا. شكلوها مليح. هاهي نزيدو une deuxième. هكذايا كملناهم، نديرو لهم صفار البيض من الفوق. هاوليك الكروكي بعد ما طاب وحمرته. انا عندي شوية problème في الكوشة تاعي، ما تحمرليش مليح، تخلي لي ساعات هكذا بلايص شوية بيوضه. لا على كل حال وتحمر مليح من الفوق. هاوليك بعد ما خليته جبدته خليته برد مليح، نقطعوه ونشوفوه في صحن التقديم. نحي قبل، نحو الحاشية قبل ومن بعد نقطعوه. راكم شفتوا كي قطعناه، شوفوا يعني vraiment ça donne envie de prendre un café au lait ان شاء الله. هاي لك وصفتنا تاع نهار اليوم، جاني ما شاء الله. واللي حبت تزيد تحمروا كي نقطعوه هكا تعاود ترجعوا في الكوشة تحمروا من هاد les deux côtés باش يجي vraiment croquant. هكذا احنا نحبوه هكا، جا ما شاء الله. ريحه القارص راهي تعبق. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، وان شاء الله تجربوه وتعطوني رايكم في التعليقات. انا دائما نعاود ونقول للمبتدئات autrement الكبارات اللي كيما انايا هذا يديروه في وقفه كيما درتو انايا. ان شاء الله ما تنساونيش ب les j'aime وب les commentaires، والى وصفه اخرى ان شاء الله. واش راح نقول لكم، صحة فطوركم، تهلاو في روحتكم، والى اللقاء.